ناس ما تعرفناش وتشكر فينا، وناس تعرفنا تهدر وتقطع فينا. اجبد عليهم وتفرج عليهم، تعرف ربي علاش بعدك عليهم. قبل ما ترميو الهضرة والمعنى على الذيب، شوفوا نعاجكم وين راهي سارحة. وكي نهضر الصحيح نولي ماشي مليح. كاين غيري ولكن لا يوجد مثلي. حنا الذهب المعير المخير، والباقي النحاس المزنجر. علق ورمي. خير عليكم حبوباتي وكاع المشاهدين الكرام. برك راني نمد لكم هاد الحكم غير باش تفهموا في بداية الفيديو، لان كاين بزاف ناس تاكل فينا هب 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 هب. كاين عديان، كاين حساد، كاين منافقين، كاين اللي يتبلاوك، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كي راكم دايرين؟ توحشتكم. فيديو جديد، روتين جديد. هنا ولادي راحوا يقراو، جيت نضرب طله لقيت انس comme d'habitude وماريا توأم مسقدين البلايص تاعهم. عمر كما العادة هو صغير ما يعرفش وليدي. اشواق سقدت لهم la chambre، فتحتها تتهوى ونمسح شوية هذيك la bordure هذيك تاع التاقه وثاني هذيك الكاريه، وخرجت لهم les couvertures تاعهم يتهواو شوية. ومن بعد هاتيك هذه الصباح نقيت، خدمت شغلي البنات، درت فطوري، درت لهم معدس و des mini pizzas. ما صورتش بزاف باش ما تكونش la vidéo يعني طويلة. هنايا من بعد ما جاو وليداتي فطروا، غسلت ام عيني، وراكم تشوفوا راني رايحة نعطيكم عجينه من بقايا البيتزا. كيما la dernière fois عطيت لكم البريوش جا هبال يا البنات، راكم شفتوا النتيجة كانت واضحة قدامكم. هذه عجينه اخرى تاني درت لهم بها تاني des mini pizzas. بقالي انا toujours نزيد البنات، نتوما راني نعطيكم القيس، بصح انا ندير عيني ميزاني، يعني ندير الفرينة نكبر والخميره عيني ميزاني، كلش كاع les étapes. Donc العجينة اللي بقات لي toujours نزيد، قلت لكم عيني ميزاني، ما حبيتش نخبيها، راني نفيد فيه خواتاتي. درت لهم des mini خبيزات بالفرماج، ب les fromages fondus. قلت لكم هاد ال sucrier البنات شريتها 30 mille، شوفوا شحال cute، شابه شابه. المهم درت لهم des mini خبيزات بال fromage fondu، شوفوا جاو هبال قطن، مالحين بصح شربناهم مع لاتاي حلو روعه. شوفوا راهم يعبروا على نفسهم. المهم طيبت لهم لاتاي ودرت لهم الزرير هذا تاع بسكره بالحميصه محمصه، الحمص محمص مرحي والروينه. Finalement كي جيت نشري الروينه شريت كيلو، تعرفوا لقيتها يا البنات معمره مخلطه مع ال maïs، راحيينه ومخلطينه. شوفوا الخدعه، حسبنا الله ونعم الوكيل، كلش راهم يخدعوا فيه. دوك نشري القمح ونحمصه معاكم ونعاود نخدمها معاكم من جديد في روتيناتي المقبلة باذن الله. وماريا بنتي راها توريكم، قالت لكم شهيتكم في الجنة ان شاء الله، قالت لكم جا قطني والفرماج هذاك زاد داب روعه. وسمعوا عمر شوفوا داير فينا رايه، غير سمعوا راه داير حاله بالعياط والبكا على جال خبيزات الفرماج، حسبه بريوش. قال لك علاه درتي الفرماج كون درتي لي الشوكولا. كولا امينه. ايه سمعيني. ديري شوكولا وديري شغل وفيها شوكولا وديري العسل. صح. فهمتي؟ في هاك العام جاي كيما في هذا الوقت، صحيح؟ سمعتو عمر الشيرات ما بغاش البريوش قال لك ما ديريليش الكويرات بالفرماج، بغاهم بالشوكولا. شوفوا ندبلي ذاك اليوم. المهم هنا خدمت المعدنوس المجفف البنات، رحت نشري تاني من عند انا نخدمه في الدار. شوفوا la couleur المهم الصورة راها تعبر على نفسها، خضر حشيش وبنين وريحه المعدنوس. البنات المجموعة تاعنا في الفيسبوك راها نايضه عليها غير حط نحط، ما شاء الله راهم الشيرات متفاعلين روعه. المجموعة تاعنا groupe تاعنا في الفيسبوك واسمه كوزينة حنان وحباباتها. البنات غير كتبوا في ال recherche تاع الفيسبوك كوزينة حنان وحباباتها، بحثوا طلب نقبلوكم، بصح بشرط تحطوا تطبيقاتكم للوصفات تاعي. هذه هي خدمته روعه. شوفوا ريحه المعدنوس تعبق. دوك نفهمكم عليه البنات، نكملوا la vidéo باش ما تروحناش. هنا العجينة تاع البيتزا اللي بقات لنا، اي عجينه تاع بيتزا عندك ولا العجينات تاوعي راهم في قناتي الزوجة كوزينه حنان للمخبوزات والحلويات. حبيتوا les mini pizzas، هذيك المشلفطه اللي درتها لكم، البيتزا الاخرى، الخبيزات، اي عجينه سوا بالبيض سوا بلا بيض. المهم كي ديروا بيتزا تاعكم وتبقى لكم، هبطوا لها الخمور وخلوها تخمر من جديد، ولا راهي خامره ما تخربوش فيها، قطعوا برك كيما راكم تشوفوا. ديروا des petites boules صغار وديروا الجبن بصح يكون دايب بزاف. انا درت واحد الجبن بزاف بنين يا البنات. ديروا نص مغرفه صغيرة وغلقوا، ما تخلطوش في العجينة. شوفوا كيما فهمتكم في البريوش، ما ديروش هذيك l'astuce تاع كي تقطعي العجينة وتحشي تبدي تكوري فوق le plan de travail ولا فوق ال potager، non، رايحة تتقلص لك وتجي كيما نقولوا العجينة مقلب بزاف. ما تخلطيش كاع فيها، حلي العجينة تاعك، même كي تهبطي لها الخمور ما تعاوديش تدلكيها، قطعي وحطي الفروماج ولا carré صغيرة ولا شيداغ ولا اللي بغيتو، même اللي يتكسل. هيا والعجينه ما تروليوهاش، طلعي غير منه من العجينة وهكا لميها غير بيديك وما تكوريهاش لا في ال potager لا في يدك، غير هكا شغل حرحريها دوريها بيدك وحطي. خلي بين الكره والكره 1 سنتيمتر، 1 سنتيمتر، وبين الكره والزجاج ولا وال plat، يعني في ال mur تاع ال plat 1 millimètre. ça y est، ان شاء الله تكونوا فهمتوا، ما كاش فهمه كيما هذه. غطوها وخلوها تخمر. كي تشوفوها تغونفليت وضاعف في الحجم تاعها، شدوا صفار بيضة، مغرف صغيرة حليب برك، ما تكتروش، كل صفار بيضة مغرف صغيرة حليب، وقطرات من الخل. خلطي مليح و étaler العجينة تاعك. فهمتوا البنات؟ ودخليها الفرن مسخن مسبقا. البنات اللي عندها الفرن يشعل من الفوق ومن التحت، ما تشعليش من الفوق ومن التحت، لا، شعلي من الفوق ومن التحت غير يسخن، ولا غير من تحت يسخن. وكي تجي تدخلي العجينة طفي، خليها ديريها في الرف الوسطاني. كي تشوفيها تغونفليت وصفارت منه من طفي وشعلي من الفوق وعسيها تحمار بالخف. هنايا كي خرجت وهي سخونه، لازم هي سخونه، خلوا لها غير هذيك السخانه القاويه تروح لها واحد الدقيقة دقيقة هكاك، سناوها. كي تخرجيها من ال four غطيها ب torchon ولا بسربيته، خليها دقيقة تهجع وطليها. الا بغيتي ديري هاد المرحله، ما بغيتيش ما ديريهاش، عادية، هما طريين بلا مزيتهم. شوفوا روعه قطن. حبيتي ما ديريهاش ما ديريهاش. انا عندي هنا شوية زبدة حره تاع البقره، قلت لكم ها راه ال prix تاعها، شريتها وقيله هذاك ال morceau جاني 29000 عند اللي يبيعوا الفرامج، زبدة حره تاع البقره. ايطاليتها من بعد ما تغطيتها وسنيت دقيقة، ودردرت عليها شوية معدنوس يابس مجفف. شوفوا واحد البنه تاع المعدنوس مع الزبدة تاع البقره، واو روعه. وكلاوهم شوية سخونين يعني دافيين، روعه. هنا المعدنوس كي خرجني الديواني قلت له كمل لي خدمته، خرجني راني مقلقة باش نصور لهم نشري. انا رحت نشري وانايا سطاه صفر وفيه كي ريحه الحنايات بلادي. قلت له هذا شهوه؟ قال لي madame qualité بنين. قلت له راه باين علامة روعه. قلت له من بعد نجي ندك، قلت له هديني. راح جاب لي ربطه تاع معدنوس وخدمته. شوفوا دوك نحطها لكم البنات، surtout راه قرب رمضان ما شاء الله. جاب لي غير ربطه وحده. المهم في ديك العشية عاود خرج جاب لي ربطه وحده ما كفاتنيش. شوفوا دارت لي غير تحت الربع تاع البلاره هذيك، وجا surtout la couleur تاعها، انا نبازي على la couleur تاع المعدنوس والقزبر ما شاء الله. المهم درتها في بلاره وراها كيما نقولوا جديد يقرقش. رايحة نعطيكم الزرير. المهم الطريقة تاع المعدنوس دوك نحطها لخواتاتي، مع انه راه غير ال maïs 2 كيلات تاع روينه. دوك نخدمها لكم البنات بالقمح الروتينات الجاية. 2 كيلات تاع روينه بكيله تاع حمص. الحمص انا رحيته، حمصته انا ورحيته، ما بغيتش نشري حمص مرحي، راكم تعرفوا زيوت الطيارة تاع ما تكونش وثاني يكون صامت، رحيته جديد. شوفوا غير هذيك الرحيوه الصغيرة وشتو كي رحاته. درت قرصة ملح غير قريصه، شوية فلفل اسود، هذه على طريقتي، هما الزرير ما يديروش هاد العفسة، انا درتها على طريقتي كيما الطمينه راني حطيتها لكم في قناتي الزوجة. قرصة ملح، شوية تاع فلفل اسود، وقل من ربع ملعقة صغيرة تاع قرفه ملحيه بودره. خلطي، ديري عبر مارغرين مع عبر عسل كيف كيف، ديري المارغرين ذوب وكبي عليها العسل يسخنوا شوية، خلطيهم مليح مليح، وما ماشي كيما الطمينه زعما تفرق الزيت وكاع، non، ما يطلع لا زيت لا والو. هيا وخلطي، كي تشوفيها جارية ديريها شوية جارية خاطر تشرب من بعد، هيا دريسيها في les assiettes تاعك. هنا رايحة نعطيكم واحد الاكلة تاع الطاجين البسباس. بصح دخلت فيه واحد les astuces روعه. صدقوني البنات بلا ما ديروها بهادو البولات تاع الدجاج غير هكاك وتجي بزاف بنينه، لان راها فيها مكونات تجي روعه. شوية تاع الدجاج غسليه بالماء بارد، شليه مليح بشوية خل، عاودي شليه بالماء بارد، ديريه يقطر، قطعية ولا حطيه شرائح في ال hachoir تاعك. ديري برج تاع قارص لاباس به، فص ثوم. انا درت هاد الكمية تاع البصل والثوم parce que عندي ال poulet ال blanc poulet قليل. وديري شوية قرفه وشوية زنجبيل وشوية تاع السمن، غير ربع ملعقة صغيرة، ملح، فلفل اسود، وديريهم يترحاو، وشوية تاع كمون. توابل المهم راني درتهم لكم، شوية زنجبيل، شوية كمون، غير قرصة، شوية قرفه، شوية فلفل اسود، وهذو هما المكونات، الملح، وديرهم يترحاو. شوفوا هذيك القرفه تعطيه واحد النسمه روعه. نروحوا للتوابل تاع الطاجين. عندنا فلفل اسود، ربع ملعقة قرفه، نص ملعقة كركم، ملعقة ممسوحة صغيرة زنجبيل، وربع ملعقة ولا نص ملعقة ماشي بزاف، غير شوية كمون. وعندنا شوية راس الحانوت تاع شربه بيضة، راه يتباع تاع المراقي البيضاء، مش كاع ماشي غير الشربه، تاع كاع المراقي والشطيطحات وكاع بيضة. ما لقيتوش عوضوه بربع ملعقة قزبر مرحي، تجي هاد الاكلة بنينه وزاكيه ما شاء الله، وتقطع كمية روعه ما شاء الله. هنا نقليو البصله تاعنا، انا درت حبه صغيرة، نديرو نص ملعقة سمن، ملعقتين كبيرة زيت، نقلبوا البصله تاعنا. من بعد ما نشوفوها ذبالت نرابيو عليها حبه طماطم كبيرة تكون حمراء وطايبه. اخوات وكاع اللي راكم تشوفوا فيا، نتمنى ما تفوتوش هذه اللحظة، يعني كملوها، لان رايحة نعطيكم الكمية اللي تسقيو بها. لو كثرتوا الماء رايح المرق تبقى تبقبق وتخرج لكم من ومن مطابق. تبعوا ديروا كيما انا، يعني الكمية اللي نعطيها لكم باش تسقيو. من بعد ما يعني تقلات الصلصه تاعنا مليح وتجمرت، بصح النار تكون ناقصه البنات، لازم كاع الاكلات تاعنا والطبخات النار تكون ناقصه. Alors حطي les boules تاوعك، كي تجي تحطيهم في الطاجين تاعك عاودي façonnيهم بيدك، غير باش الكره تجي يعني مستوية، تجي الكره شاده كيما نقولوا الشكل تاعها الطبيعي، خاطر كي تحطيهم في الصحن يعاودوا يتخبزوا. وست في كاع البسباس تاعك، انا درت 3 حبات ولا 4 والله ما شفيت. بغيتي تزيدي تكثري كثري، بغيتي تعملي كاع الخضار كيما انايا اللهم بارك، ما بغيتيش ديري غير البسباس ويتماشى مع الجلبانه، خاطر فيه زوج حلوين ويتناسقوا مع بعض. ودرت غير حبيبه بطاطا، حبيبه courgette، وحبيبه زروديه، هذه هي كما راكم تشوفوا. وديروا les boules تاعكم. من بعد ما درتوا les boules وحطيتوا البسباس والخضار، خلوا 4 ولا 5 تاع les boules باش تحطوهم من الفوق، باش البنه تاع ال poulet من الفوق بولات تهبط على الخضرة اللي من الفوق. وحطي الجلبانه تاعك كيما راكي درت كاس كبير انايا، وحطي فوقها حفينة تاع زبيب، حفنة زبيب غسليه شليه وحطيه. هذاك الزبيب يا البنات يعطيكم واحد البنه سكر عسل. كي تحطي الجلبانه تاعك وفوقها الحفنه تاع الزبيب فركتيها هكا من ومن، ديري نص ملعقة كبيرة سكر ونص ملعقة قرفه، ديري القرفه هي الاولى، نص ملعقة صغيرة قرفه مرحيه وفوقها نص ملعقة كبيرة سكر. القرفه تعطيكم ذوق شوفوا بزاف بنين، والسكر تاني يبنن وتجي قرصة حلاوة، ويجي ال plat تاعكم معسل. هذاك السكر والقرفه يعطيو نكهة بزاف شابه. وكل ما تجو يعني ال plat تاعكم راه يطيب والنار ناقصه، رفدوا la sauce وبقاو تكبوا من الفوق عليها كاع tout autour على ال plat دوروا. علاش؟ باش هذيك الخضار و les boules وكاع يدوا كاع البنه تاع الطاجين تاعنا. ومرة على مرة هزوا دوروا بيديكم، راني وريتكم غير بالعقل باش ما يتكسر لكمش. هذيك الهزة مليحة، منها الماكلة ما تلصق لكمش، ومنها كلش يتجانس. يعني كل 10 دقائق هزوا plat تاعكم دوروه بيديكم. شتو هذيك العفسة اللي نحطها لكم كاع في الطبخات تاوعي في هذا النوع تاع الطاجين. صدقوني هذا الطبق بنين. شرو غير 20 mille تاع blanc poulet تاع الصدر تاع الدجاج، شلوها مليح وخدموا هذا الطبخة. اللي ما عندهاش الله غالب ميسورين الحال وما لقاوش الدجاج صدر تاع الدجاج باش يشرو، ديروا غير شوية تاع الاخر جومبو بصح تاع الخروف. اللي بغات دير تاع الدجاج دير، انا نبغي تاع الخروف. شوفوا بنته تجي واو في الاطباق تاعكم، كيما ندير لكم ذاك ال carré صغير في الحريره تجيب لنا شابه شابه يا البنات. فتوه بينات يديكم، ديروا كيما نقولوا ربع carré، غير carré صغيرة هكا، ديروا شوية مع البصله في ال début. وكي تحطوا la sauce tomate وديروا تاني شوية غير هكا صغيرة carrée فوق الخضار تاعكم، معناتها ديروا نص تاع cube، هذاك النص ديروا منه شوية في الاول وشوية في التالي، بقى لكم نص خبيوه. البنات اللي راكم تسقسوني واش درت لي تشحم الكبد كيفاش ريحت، درت الوصفة تاعي راهي محطوطة في قناتي الاولى، عفوا الثالثة، حنان الجزائرية للتداوي بالاعشاب. كتبوا وصفه تشحم الكبد اللي حنان الجزائرية للتداوي بالاعشاب، ودوك نحط لكم la suite واش درت وصفات هاد السمانه نحطها لكم في قناتي تاع الاعشاب للتداوي. يعني ما صبروا، ما تقلقوش. واللي راكم تحطوا لي الهمسات على المشكل اللي عندكم دوك نحطها لكم، ترقبوها برك، ما تقلقوش على الدراري على الازواج كلش، ترقبوها من خبرتي منذ 26 سنة زواج. ربي ان شاء الله يبارك لي في عائلتي وفي عائلتكم. هنا عمر دوك تشوفوا قال لكم ديروا like لماما، راكم مفرطين بزاف. دوك تشوفوا يده ماريا بنتي دارت هذاك الديكور، ال betterave يموتوا عليها، ودرت لهم flan عادي كما راكم تشوفوا، زينته بال sauce chocolat وال banane يموتوا عليه. شنو نقول لكم، تهلاو لي في العميره وال plat عسوه، اذا شفتوا ناقصه شوية ما ضيفوا له شوية ما وحركوه عاود خلوه يطيب. ونقول لكم من حبكم ونموت عليكم، ما تنساوش اختكم غير في ال j'aime وال partage.